اول خطوه بعمل خط هيك، طلعوا خط. هنتعلم اكثر من مهاره. الخط بدي عرضه حتى يبين لك. الخط هذا كم نقطه فيه؟ تنتين ولا لا؟ بدنا نعمل 4. كيف؟ عن طريق اللي هو انكر بوينت القلم. ضغطت هنا وعملت 8. بدي اعمل 8. لقيت لما طلع علي كيف بدي اعمل البحر. اعيد هذه من الاول، ما واضحه معموله. طلع كيف عملت النقاط. بعدين بضغط على اداه تحديد لحاله، بيعمل لي انحناءات. طلع، ايوه طلع كيف الان. طلع عملت هيك. بدي اروح. ايوه لما ضفت انكر بوينت. عارفين هالانكر من وين طلعناه؟ اطلعوا كيف انا الي هدف من عمل فراغ هنا. طلعوا بقدر الون هيك الا اعمل الفراغ. طب في طريقة ثانية الون وهو هيك؟ في طريقة اللي هو اضغط على الجاب اخر واحدة. هذه الجاب، هذه اخر واحدة. طبعا لو كانت هيك. هاي الالوان هي يلون والجاب مفتوحة. لما تكون الجاب مفتوحة عرفتوا من وين؟ ايوه تمام. اخر واحد. الان هاي البحر. الان بعلم الخط دبل كليك، خليكم معنا، وديليت. الان هذه بدي افردها. اطول هذا. كيف بعمل؟ كنترول تي. هذه بلغي تفعيلها. ايه بدنا نغير اللون. طلع كيف مديتها. كنترول تي ورحت وين؟ لغيت تفعيل هذه وضغطت على العرض الويدث. تمام. بكبر بالعرض فقط. لون البحر بقول لي غريب. هاي لون، هذا لون منيح. تمام تمام. هلقيت. خليك معنا. اليوم بدنا ناخذ طريقة حركة ثانية. اخذنا الاولى. الثانية ما اخذناها. ما اخذنا. بدنا ناخذ الثالثة. الثالثة. ضغطت على الثالثة. ايوه بقول له اوكي. عندي فريم وليكن 30. بضيف كي فريم نهاية حركة وبروح بقدمه لهان. طلع نوع الحركة، تغير لون الخلفية. بوقفها لعند ما بدي الابيض يبين. يعني المفروض ما اعمل هيك يبين. نخليها لهان. واضح؟ هي كنترول انتر. بدي ابطئ المية ولا حلوة هيك؟ كيف بدنا نبطئها؟ لا بنمد الفريم نخليه 2 ثانية. هاي كنترول انتر. طيب تمام. بدي اعمل كمان حركة دبليكيت لاير. احنا ما ناخذ كثير دبليكيت لاير. في فيديو دبليكيت لاير. ورحت هان اخذتها لتحت. هنا يعني اللاير اللي فوق. وبدي اغير لونها لافتح. وين كلر افكت؟ اخذناها كلر افكت. تنت لون لون. طلعوا المية بتكون كيف؟ هذا لون مية ولا هذا؟ ايوه تمام. وفي البداية برضو بدي اغير لونه لون مية تاني. تنت. وين تنت؟ هاي هيك المية بتكون. تمام. وما بديهم يطلع مع بعض المية. بدي اقدمها خطوة هنا هيك. وفي النهاية تكون هيك. ايوه تمام. طلع كيف. نعمل لون ثالث وحتى تفهم اكتر. طلع. نعمل دبليكيت لللاير. ونروح نقدم نخليها لورا. هذه في النهاية. وفي البداية طلعوا. رحت قدمت. يعني المهم يكونوا بعاد عن بعض الثلاثة حتى ما يبينوا فوق بعض. بدنا نغير اللون بتنت. في لون ثاني. طلع ممكن الون احمر اللي بدي اياه. خلي هذا هيك. المفروض يكونوا الاغمق فوق الافتح. على اي حال فهمت انت كيف؟ لون في النهاية.
هذا اللي هو دقيقة بالله هنا، هذا يبدو انه ما تحرك كتير فبدي اقدمه لها. ولونه باللون هذا. هاي تمام. تنت عرفتوا كلر افكت. حلوة هذه الحركة. نعمل الخلفية ونوقف. الخلفية ضيف لاير ونعمل مربع. المربع كيف بدي اخليه ملء العرض؟ بحذف اللاين ديليت بختار لون اللي هو لينير، واخترنا المرة اللي فاتت فاكرين هذه؟ فاكرينها؟ عرفنا كيف نلف الالوان. وين اضغط؟ على فيديو. وين اضغط هنا؟ على هذه ولا لا؟ الاف الابيض تحت، الابيض تحت، وبدي اعملها هان ملء العرض. كيف اعملها ملء العرض؟ ايوه الالاين 1 2 3 بدها تكون تحت المية ولا لا؟ هيك كنترول انتر. اعمل الباخرة ولا اوقف؟ اوقف الفيديو.